عاودي لباباك على ال tissu please، والله ما نقدر بلا به. يلا نبداو بريك العنابي. خصنا نوجد la table تاعي باش نكون سوا سوا، باش انا ولولو ما نتكروشاوش كاع اليوم. يلا مع البريك العنابي يا بابا، اتلموا اتلموا ديروا كيف كيف بريك عنابي. تم البطاطا حارة ديالها، ويلا نطاكيو البريك العنابي يا بابا. محلاك يا البريك العنابي، تحيا عنابه وناس عنابه يا اختي، عنابه كي العز قول عنابه، كي الفخر قول عنابه، كي الناس بالطبع والشان قول عنابه يا بابا، كي عنابه قول عنابه. واش يسموك يا بابا؟ يسموني عنابه، عنابه ويا عنابه، عنابه. زيدي زمان زيدي غني. ويا عنابه ناس عنابه يا ناس الهمه. راني شفت وحده طيب بالكاسكيطه كي شتيها اختي في عود ما تلبسي، لا شفتي لازم تتعلمي le monde civilisé. Au lieu تشوفي وحده لابسه survêtement بال foulard على جال الشعر، راكي شتيها اختي باش ما تشوفيش الشعر في البريك. Alors اليوم يسمى البريك برعاية الكاسكيطه ماشي برعاية الشعر. تاكلي الشعر. عنابه يا اختي j'adore le luxe. نخلي غير هذيك فارغة هذه من بعد يجيب لنا tissu. Ça me met tissu, ça me met tissu, madame tissu, ça me met tissu، ça me met tissu. ما ديك الريحة ça me met tissu، les tissus، ça veut rien dire les tissus، ça veut rien dire les tissus. لازم نلبس les tissus. Tissu. نحس بيهم غير فيك على بالك لولو، والله نحس بيهم غير فيك. هيا ديري لنا المصنع باش نبدا. Tissu. Salut les tissus، على قداش يأذن عندكم؟ على 8. Ça va les tissus؟ Salut les tissus، قصرنا هايلة في التوك توك يا عمري. بصحتكم هادي خلاص démodée تاع كترنا غسي normal، حنا نفطروا على 8. Tissu. Non ما تجيب والو عند تركي، جبنا tissu. Tissu and banana please. استنى والله كانت حاجة خاصة كي بدينا نطيبو. انا ما كان قلتي له كان حيجيب les tartes، قلتي له لا. اي ما نحبش les tartes ولا ميلفاي، ما جبتلناش ميلفاي زعما يتع والله غير يروح يأذن علينا. جيب عود، جيب tissu. Tissu banane با عود جبنا tissu. Bye. Ramène les tissus. ديري لنا مقلة تعيشي، مقلة كبيرة. هذيك خليني ندير طابله. هذيك راكي ديرونجيني، خليني نكمل باش ندير الشغل ديالي. Ça ramène les tissus. في عنابه صيف طلنا بصحتكم عمري tissu. Ça va les tissus عنابه ماشي المايو. عباك باباك ديري له الدنيا وعطي له ياكل البريك اليوم، يعني هذا الشيء كاع اللي يطيب ماشي كيما الشربه فريك والبريك. عطيني تبسي. انا صحيت قعدت خلاص. وديري المقله دي. او يما ديك البطاطا حارة في الواعر يا عمري. شوف شوف شتو قولي لهم tissu. يا tissu tissu يا tissu. اللهم اني صائمة. واش هاد الفلفل اللي جبتي لي لهنا؟ فلفل حطيه في اي طبسي مع شلاضه مع اللي جات، هو احسن شيء في الدنيا. قلت لك فلفل باش نحن نحطو في اعطيني طبسي بيض وحطي لي المقله تاع البريك. راني نقرا في les commentaires دوك. شنو طبسي بيض؟ جبدي لي كات هادو حطيهم طبسي بيض ندير فيه. لا لا واش بيك؟ قلت لك انا طبسي بيض. راح نطيب انا يا مازال. كيفاش مازال؟ حطي لي المقله وديري لي فيها الزيت، المقله تاع البوراك. شوفي لداخل. غسلتيها؟ لا ما انا مغسوله parce que درت فيها البوراك تاع الكروفات. ديري لي الزيت وديري المقله وديري ديك السلة والخبز وخليني نضرب راسي. هادو مع بكري ما يتحطوش الطابله كاع، تقعدوا طولوا في لسانكم. هاي خصت فرشيطه، هاي خصت هادي. مالا خليني نحط هادوما الصح. وحطي لي بصح الوسمه الصح. ما نحطلكش هكذا. ديري الزرق بلا tissu، ما نقدروش بلا tissu. جبدتو تاع الحطب. واش راكم؟ نحبك بنت بلادي، ربي يحفظك. راهي لولو البوراك راهي ديرو الصح اختي في الضربين هامليك. وديري المقله هذيك فرشيطه وموس. بلادي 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 أنت حطيبة فؤادي بلادي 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 أنت حبي وفؤادي بلادي يا أرض فرعي صرت بالقلب الحنون صانك الله بين إليات الأعياد. بالك طيبين بلا ما نكون سيري حتى نطيب البريق. مازال ما شعلتيش ما نطلع. قولي اقسم بالله بارع ما تحلاش بلا بك، ما انا نديك برا. نديهم معاك باش طيب اللحم طيب الدجاج نص ساعة يطيب موزارون الوينز. انا ما حبيتش نخليها لبابك في قلب اختي، وانتي ما كليتيش من اللي بدا رمضان. على بالي بصح درتولك في خاطرك وما تفلسيش عليا نهار ديري عجوزتك وتروحي عند الوالد ديرو لازمك. انا ما تجيش تقولي لي لازم الصباح وانتي لازم من الصباح وانتي لا وقفت لي هنا كي الله الصباح وانا نطيب. ايه يعطيك الصحة. رحتي حنا درنا سلطة تاع الفلفل خلاص ما كاش لازم ديري، ماشي لازم ديري الاخرى. انا دوك نلهلك جدك اليوم بالهريسه. ما ديريش معايا، خلي على فمك خليه. ها شوفي الهريسه اللي درت له اليوم ياكلها برعاية الهريسه اليوم الزلي في طيح. وشنو هنا؟ باش نحط الشيش. انا هنايا شوفي هنا. كرهوا الطياب والكوزينه راح نبدلوها لكم، الصبروا يومين. كرهتوا الطياب ولا كرهتوا les personnes؟ صحة رمضانك عمري، صحة فطورك لولو. علاه فازوا. صحة فطورك. انا ما كاش صحة فطورك. يا دلالي جميع وحده تقول لي دات كيكينات حبت تبان صغيرة، باين عليك بلي عجوز. عطيني البيض. خاصك بطيب. دني لهم هنا باش يشوفوا مليح اخت بنتي. تعيشي دني بدقيقة. البريك تاعي داير succès fou، قالوا لك ما كاش مثلها في البريك. اختي شو راح ناكل اليوم؟ تنتفو ما ديريش كلش لولو، بس لا قعدو غدوه نقدر نزيد نقريهم كاع، parce que جبت بالكيلوات ما تكطريش ومن بعد ما يتكلش. قلت لك دربيه في السخون، ما يلحقش يطيبوا اليوم. راني نضرب لكم، عجبني هاد البوراك واسمو البريك العنابي اختي، حنا نعيطوا له بوراك، حنا والفنا في ضمان نقولوا له البريك. دوك على جا السوشيال ميديا اللي نعاند فيكم كيما تقولوه نتوما، صح حنا في دارنا كبرنا بكلمه بريك، كل واحد كيفاش هو يقول. دوكا حنا نعيطوا له البريك و jamais قلنا عنابي، بصح معاكم تعودت على كلمة عنابي، نكذب عليكم؟ حياتنا كاع نقولوا له البريك. انا ناكلو بالهريسه. دوكا غادي نحطها بزيت الزيتون، انا ناكلو هكذا مهرس اليوم، هرس هرس. رامي تاني كنديره له مهرس، انتي لا لا ندير نهرس بزاف بنين بالهريسه. لو شوفي شوفي يماك يا دلالي، شوفي البريك الواعر، تعلمي على يماك تولي لاله تنسى اختي. اقعدي انتي عاقلة parce que الوقت تاع دوك يحوس العقاله. واش تخرجي تقولش دخلني باش يحوس. غنديرك بنتي الصوتيتي. واش يحوس وحنا واش نحوسو؟ عندك الحق هكذا. نرجعو مرة شتي انا كشاني نقلش ونديرو خل بريك العنابي يا بابا، عنابي يا عنابه بابا اختي. كي نروح لعنابه وما ترحبوا بيا ناس عنابه اختي، قولوا له فازو رفدت لنا العلوم يا فازو. حنا الحلوة اختي ما نديروش الحلوة، نجيبوها à emporter. كاين الحلواجيات، والحلواجيات واش خيار خدمتهم حنوتي، يديروا لنا الحلوة، حنا نكومونديو هما يوجدوا لنا اختي. انا لما لحقت بالحلوه راني مع les travaux نقول كاش حلواجيه يا اختي دير لي الحلوة. دوكا ولا دراهموكا رحموكا اختي. لا ما لحقتش ندير الحلوة، ندير هي ندير المشوك ونشري الاخرى اختي. المشوك نديرو 4 الوان، راس ما بالك ما ندير ني مقروط اللوز لي ودني. نروحو نديرو شوية la pub بالحوانت وبدراهمي ماشي يبعثوا لي الحلوة ولا، parce que انا ما نعطيش حكم على حلوة ما نعرفهاش، ما نقدرش نطاقي وحده بلا ما ندوق. هنا majorité في هاد البلاد ما كاش اللي يخدموا الحلوة، خسارة. والله الكثاره في فرنسا، هاد الحلواجيات معمره صحاب فيهم صحاب فرنسا والله. هنا والله ما يخدموا، خسارة. توخت كاش كاين كاش حلواجيه في فرنسا تبعتها لي DHL. كاش دزيريه هكذا تبعت لنا DHL، كاش دزيريه تبعت لنا DHL. صراحة وليتي قلاله، ماشي وليت زواخه، انا والله راكي غلطه. نتوما الظروف تاعكم وكسار اليد تاعكم ما وليتوش تتقبلوا. حياتي كاع عامله هكذا، الحقد تاعكم قتلكم. غلقي الريدوات بنتي شريحة الجمر، اقسم بالله ما وليت زواخه. القهر les pages كاع يتيك على جال الدراهم ولاو يخافوكم يديروا على الماكلة. وحده ما تقدر توري لكم طابلتها غير انا، parce que انا عندي النيف ونوري لكم، ماشي عايشه بالفيسبوك. تحبي تشوفي الطياب مرحبا بك، انا عندي 12 سنة وانا نطيب. ما تجيش انتيا دوكا محساده مكسرت لي الدين تحبسيني على الشيء اللي نقدمو. انتو وليتو محسادات، الغل تاعكم من كثرة ما كثروا هاد les youtubeuses و instagrameuses وهلكوكم بالتاويل مرضتو. alors المرض تاعك اختي انا ما نجيش نحصل به، يحصل به اللي تكوني من نصيب معاه. ما كلمة زواخ انا من يوم يومين راه بدا الاعلام تاع الزوخ، ماشي حاجة جديده. عطينا الجديد. ما شوفي شوفي هذا نسمحوا به بيناتنا، هذا يجوز رمضان ونسمحوه، هذا تسمحوا فيه برمضان، هذا تسمحوا فيه وقتاش. انا ما ناكلو فطور وعشاء، ناكلو في الفطار. انتو غير في رمضان وتحرموا روحكم منه. هاني نوت شوفي الزواخه اللي تشمر على يديها، شوفي شوفي كيقولوا لها تاع على جال بنتي. شوف انا نسيت الهريسه بصح كنت نوريها من الفوق. شوفي طفله كي تقول لها يماها حبيت ناكل البريك اليوم، طفله كي تكون شبعانه ما تبقاش تحوس، ما تحاولش تهرب من الدار. شوفوا بنتك كي ما تهربش من الدار تقول لك يا ماما انا البريك ديك خطره ما شبعتوش، parce que كلاتو بارد، كانت خدامه وجات مدهونه، الستوته كانت مكسرة الصيام. alors كي تقول لك بنتك يا ماما هاني عاودت تشهيت البريك، تنوضي طيبيه لها وشوفي من بعد تجيك وحده من تزيدي قلبيها. نزيد نديكم معايا، ما كاش منها بديتو تقاطو بديتو تحبسوا الكوزينة. راني جاية بداي روحي، راني جاية خلاص، راني كملت البريك، ما تسناينيش هبلتي. انا عن بالي راكي معطلة، روحي روحي بداي تشوهي. ما ناكلو معليش، حنا وقت ما كلينا حنا رانا في حنا وحنا والبراني لا اختي. لبسي غطي روحك هاكي نغطي صحافيك، انا نكمل خلاص راني كملت. ها دوكا باباك ما نكون اسمو مازالت نص ساعة نكون كملتهم. déjà الأولى طابت نحيها. الله احنونتي. You killed the snail. اي صح اخويا، شحال نحبكم. انا قطعت لكم la vérité كدابين لكم، انا ماني زواخه ماني ودني اختي زواخه وباين بلاصة اختي. انا شبعانه، انا نعطيكم الطاقة الايجابية، انا نقول لك يا بنت الناس، يا بنت الناس نوضي طيبي في رمضان، كملوا العواشر تاعكم. وما واللي تقول لك كلمة رمضان تاع عباده وكاع اللي ما تحبش طيب، مخبيين مور كلمة رمضان تاع عباده. وهلكتكم بالهضره بصح انا كيما نهضر مع بنتي مع فاميلتي مع دارنا نهضر معاكم، parce que داركم دايرتكم حبابي، نعيط لكم الحباب، انا نعيط لكم الحباب. alors نتقاسم معاكم الهضرة اختي باش تكوني بنت فاميليا وبنت ناس. اختي نوضي شمري على يدك اختي ونوضي طيبي. لا يما كي درتو محمر يا يما. الحبة الاخرى رانا ربعه. قولي قسما بالله ما حطيت الفرماج، حطيت اقسم بالله غير يا وليدي غير اليوم تبات coma. I don't know يا خرا نحي. اليوم الصباح هو مع ال peintre نحي حوايجو، نحي. ما تقولي والله ما درت الفرماج. وخده اختي، وخده وخده. هادي ما درتش الهريسه. ما نقدرش very busy. I'm coming. يا رب سبحانه. والله لو كان كيما ديتي والو رحتي شغل ما درنا والو، وما درنا والو خو. Okay. I don't know if you're getting them. نسيتي البريك وقعدت تعسي في الكاسكيطه يا العجوزة. يا نسيتي كاع واش راني نقدم لك. نسيتي غير الكاسكيطه. فكرتي. حاجة في الكوزينة. أهلا مول وسام، أهلا يا عمري انتي، لك شلونك؟ شو أخبارك؟ حجة ليا وليك أختي العزيزة. ولا مازال أنا باش نروح للحجة نبعتك تجيبي حجة أختي، كلش عليا. أنا مازال حنا نحاسنا بالحجة نديرو حجاب وتوبة نصوحة. alors الزينة لا كي حابة أم وسام نبعتك حجة ما كاش مشكل عمر، نبعتك حجة أختي العزيزة. قريب يطيح عليا الزيت. عبالكم كي يخص ال papier mouchoir في الدار شغل حسان، كي خصني tissu في الدار اقسم بالله. راسما غير هذا السبع اللي قالت لك اللحم الحلو رايح جاي في الجدال. راس يما غير درتو 7 خطرات. واش يسموها الكبده مشرمله. هي ماك شي تريح، هذه يسموها الشرموله. يا يما مزيان عندي هذوما هنا، بصح يخصوني tissu. صافي المهم ماكش ريح.